الشرك ظلمات بعضها فوق بعض. كثيرا ما كنا نحذر عوام الشيعة من عبادة آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم واتخاذهم أربابا من دون الله تبارك وتعالى، فكانوا يستشفون بالحسين رضي الله عنه وبفاطمة وبعلي وبالأئمة عندهم، حتى تطور بهم الشرك وأصبح ظلمات بعضها فوق بعض، حتى خرج علينا السلقلقي ياسر الخبيث طالبا من عوام الشيعة أن يذهبوا إلى القبر المنسوب للمرزا القم عندهم في قم، هذا الرجل المجوسي الفارسي الطاعن في كتاب الله تبارك وتعالى الساب لزوجات النبي صلى الله عليه وسلم، طالبا منهم السلقلقي ياسر الخبيث أن يذهبوا لهذا القبر ولهذا الضريح ويطلبوا منه من دون الله تبارك وتعالى. فبعد أن عبدوا آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم تطور بهم الأمر الآن وبدأوا يعبدون هؤلاء الفرس المجوس. الميرزا القمي صاحب كرامات معروفة، تعرفونه وهو مدفون في مقبرة شيخان المجاورة لحرم السيدة المعصومة صلوات الله عليها، وله هناك ضريح وقبة صغيرة، وأنا كم مرة قصدته وقضيت الحاجات. حقيقة رجل جليل وعظيم القدر. يتدرجون في الشرك. أولا اتخذوا آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسطاء بينهم وبين الله، حتى تطور الأمر بعوام الشيعة الآن وبدأوا يأخذون العمائم والمراجع الفرس المجوس وسطاء بينهم وبين الله تبارك وتعالى، فعبدوهم من دون الله، عمائم مزيفة.